أكيد كليتنا منزعجين من شخص يشاخر يمنا. شلون يصير الشخير؟ وهل الشخير إشارة على وجود خطر بالجسم؟ وشلون نتخلص من عنده؟ خلال النوم تسترخي عضلات الحلق واللسان وسقف الفم، فتتوسع العضلات وتسبب ضيق مجرى التنفس، ولما يمر الهواء من هذا الممر الضيق تبدأ الأنسجة بالاهتزاز فينتج عنه صوت الشخير، وهذا بالضبط يشبه البالونة لما يضيق ممر خروج الهواء فتصدر هذا الصوت. فالشخير ظاهرة طبيعية إذا كان خفيف وقليل، بس إذا كان شديد ومتكرر فممكن يأثر على جودة نومك ويخليك تحس بالتعب أثناء النهار. وعلى الأغلب الشخير يرتبط بالسمنة، فخسارة الوزن فكرة حلوة حتى هم تحافظ على صحتك وهم تقلل من الشخير إذا عندك. وطبعا أنا ملاحظ شيء إنه الشخص مستحيل يحس بالشخير مالته. المهم شكل الفك والفم يلعب دور كبير بظاهرة الشخير، وحتى اكو يستخدمون جهاز اسمه CPAP حتى يحسنون من جودة نومهم، لكن بعض الحالات للأسف تتطلب تدخل جراحي. وطبعا الكحول والتدخين يأثر سلبا ويزيد من الشخير، بس إذا ظلوا الناس يشتكون منك حاول تغير وضعية نومك لحد ما تلقى الوضعية المناسبة لك. على الأغلب رفع الرأس أكثر ممكن يفيد بتخفيف الشخير. شاركوني آراءكم ومعاناتكم بالتعليقات.